دراري تواركه ضربات طنجه في طنجه. كلمة قصيرة على تواركه. تواركه projet ديال تلعب les jeunes، projet زوين الدراري، واخا ما عندها الجمهور، ما عمر يكون عندها جمهور، حيت تواركه حومه فيها 8000 واحد، فهمتيني؟ حومه ديال القصر في الرباط فيها 8000 واحد. المهم يعقوب المنصور يمكن لها تجيب ال public، l'ASS يمكن لها تجيب ال public، وإذا التباره تقد تجيب ال public، الفتح حتى تقد تجيب ال public. تواركه صعيب عليها، ولكن تواركه مديوره باش الدراري د l'académie تعطيهم فرصة في première série، فهمتيني؟ بلا ما يبقاو تالفين. اجي اخويا تلعب و بخير، والله الا بخير. او عاوتاني شحال من واحد بان، هذاك الدحماني مشي حتى ديال l'académie اصاحبي، جابوه من طاس ولا ما عرفت من البرنوسي. المهم ولد كازا هو الدحماني، مزيان. الاخر ايت المقدم ولا ما عرفت، هو مزيان. المهم ايت شي حاجة في ال milieu. الضحاك دابا ما بقاش كيلعب، دابا مشى لسميتو لاكان. عندهم arrière droit مزيان، arrière gauche مزيان، وفرقه اللي كل عام كتبدل اللعابه. المهم غيبقاو في première série، مزيانه ليهم. و ما عندي ما نقول اكثر على تواركه. بالنسبة لطنجه صاحبي، حشومه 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 هادشي اللي طاري في اتحاد طنجه، حشومه. ياك مخلصين، ياك مزمرين، ياك السي الطاير جابوا لك مليار لعاب، ياك جابوا لك متولي وهيثم البهجاو. هادشي اصاحبي، هادشي اصاحبي. اليوم شوف الطايره ناري معدي على معلي، معلي جوهره، معلي جوهره. عباد الله، هذاك خونا وهربان، شحال كواير عنده، واحد الكوشيه صاحبي هربانه، بس ما تخدم معاه الطور جالس كل شيء مكرفس عليه، لا خرج لا هادوك، تدخل شي لعابه صاحبي باين مودنا صاحبي ولا هذا. عاوتاني البارح خسرتي، قال لك اخويا بيلانتيات ما بيلانتيات. انا ما تفرجتش في الماتش، ولكن طنجه العام الجاي تلعب في ال terrain الكبير، واخا هذاك ال terrain بدا كيشد فيه الوجه ديال القنيطره. ما عرفت شنو نديرو في اتحاد طنجه. المهم الا طنجه لا اكادير ما خصهمش يهبطوا، حيت فراقي ديال مدن مليونيه، مدينة مليونيه خصها تبقى première série. ياك حنا نهبطوا المدن المليونيه ولا حتى ديال 500 الف، وهذا بحال وجده ومكناس ولا قنيطره. ما كاينش هادشي. هما اللي غادي يعمروا لك ال terrain، هما اللي غادي يجيبوا لك شوية ديال الرواج، هما اللي غادي يخلقوا لك، فهمتيني، واحد المتعه. اصلا عندنا première série ديال 16 الفرقه، c'est pas ماشي شي حاجة اللي خايبه، غير تبقى 16 الفرقة راه قليله. ماشي الزمامره اللي تروج ليك هذا، الزمامره راه projet ميت، السوالم راه projet ميت. هادشي انا ما j'aime pas، ولكن طنجه ما خصهاش تهبط. المهم دابا غادي تلعب ما بين طنجه واكادير. تطوان الى جابوها غادي يجيبوا ال barrage. تطوان كتعادل مع الفتح 2-2. شيبة دار واحد الخطا، خرج بن خالق، خرج بن خالق، تطوان ماركات جوج، كانوا الرباح ديالهم. لعبة الفتح دابا الفتح عندهم مشكل الاداره، ادارة ماشي ambitieuse، ادارة ماشي طموحه، ادارة ما باغاش دير ارقام. سمعت ديك المرة في الراديو فرحانين حيت داروا ميركاتو ب 400 مليون ب les contrats د اللعابه وكذا. واش انت باغي دير؟ حيت لقيتي البطولة ضعيفه، هادشي علاش راك منافس على المشاركة في افريقيا. لقيتي البطولة ضعيفه، كاش بطوله مجهده صاحبي. الفتح صاحبي والفلوس كاينه، راه من les budgets الطالعين في البطولة وهذا بخير، ولا كتخلص في الوقت، وال terrain غادي تبنى، وما عندكش الضغط الجماهيري تما، كان هذوك المية اللي كيمشيو كل نهار ما كتسمعوش ليهم. وجمهور الفتح راه جمهور النتائج، جمهور الفتح حتى كيسمع شي، ودابا حتى هذوك اللي ما بقاوش كيجيو اصاحبي. انا كبرت معاهم، انا كنعرف جمهور الفتح ما عندوش مع البطوله، مشجع البارسا ولا الريال ولا صافي قلبها وداد ولا رجا، فهمتيني؟ جمهور الفتح ما كنعرفهم انا، ما كيمشيو ولا terrain لا والو، ما عندكش الضغط. لكن اصاحبي هادشي ما والله الا حشومه هادشي اللي كتعيش الفتح اصاحبي. انا ما عجبانيش، فهمتيني؟ كيبقى فيا الحال على ديك الفرقه. علاش ماشي فرقه كبيرة؟ عندها كاع الامكانيات تكون فرقه كبيره، وبنادم هذوك اللي شادينها ما باغيناش تكون فرقه كبيرة، باغيناها تكون فرقه عادية. لما تكونوا طموحين حتى نتوما. المهم وهادشي ماشي la faute اللعابه، اللعابه جايبين اللعابه ب 30 مليون العام اصاحبي، شنو بغيتي؟ على قد الحال وصافي. بالنسبة للماتشات الاخرين، زمامرة الماس، الماس عاوتاني كيخربقوا هادوك. هاتا هما. الله يحسن عوان جمهور الماص مع ديك الفرقه، الله يحسن عوان جمهور الماص مع ديك الفرقه. والله انا كنت مصاوي كون هرب ليا شحال هادي صافي. راه ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش هذاك الشيء اللي كيطرا في الماص صاحبي. فهمتيني؟ كانوا رابحين، تاخذوا حمراء فابور واللعابه خفاء. المهم تفرجت في الماتش mais شفت الجمهور كيتشكى عاوتاني، الحكم جات ضد. المهم عطاو واحد الحمراء الماس زمامي راه no comment. زمامي راه فرقه اللي خصها تنشط البطولة وصافي، ما عنديش commentaire انا على زمامي. ولكن الماس الله يحسن العوان. المهم ما هابطينش بعدا هاد العام، راهم بعاد على الطيوح. انا عندي عشراني مصاوين كان ديما كنشد فيهم، ولكن ملي كتجي تدوي في الحقيقة في la logique ما niveau ما والو. انا باغي بطوله اللي يكون كلشي منافس كلشي، بحال Premier League اصاحبي، بحال Premier League اصاحبي. ها هي ليفربول هارب عليهم اصاحبي، وارسنال ما قداش تهرب اصاحبي. شحال من واحد نافس على البلاصة الرابعه، الثالثة والرابعه، خرجت لهم نوتينغهام فورست من حيث لا ادري. استون فيلا عامله 3 سنين حتى هي خارجه لهم. نيوكاسل، برايتون تا هما مزيانين، برنتفورد. علاش حنا ما يكونش عندنا هذا الشيء؟ علاش حنا ما يكونش عندنا؟ حنا انا ضد القطبيه. تجي تقول لي الوداد والرجاء والجيش، واخا بداو كيقول لك الوداد والرجاء، مازال كيدخلوا الجيش حيت كيمركوا. والله الا كيدخلوا الجيش حيت كيمركوا، فهمتيني؟ حيت الجيش عندها ال palmarès باش يدويو عليها، فهمتيني؟ بطل افريقيا والبطوله مليار مرة والكاس العرش مليار مره، ولكن الفرق الاخرى ما كيدويوش عليهم. راه كيخشيو فاس، لكن الكاسيم هي صاحبي في ال deuxième division abandonnée تشريوها صاحبي وخليتو des clans cliques كيطايفوا بيناتهم تا صيفطوها للهوات، وتا واحد ما باغي يطلق ما بين الورزازي من جهه، ناعم من جهة اخرى، كناض clan ثالث. انا هادشي مهم اللي كتعيشوا الماس ça me déçoit والله، وكيعيشوا بزاف الفراقي الوطنيه. هادشي ما عنديش معاه. انايا كنحاول ندوي، انا داير هذا باش نقول كلمة الحق. مهم الكودايم كتضرب محمديه. محمديه الله كيف ما ديما كنقول، محمديه الله يكون في العون. فرقه اللي ما كانش خصها تكون في première série وخلاوها. هادشي اللي عطا الله. ما قدو يجيبوا تا ارباح، ولكن كيتقاتلوا ب les armes ديالهم. راه دراري ديال ال junior، فهمتيني؟ وما كانوش عوالين على هذا ال niveau هذا، وشافوا ال niveau شوية طالع عليهم. الكوديم صافي بقات première série، مبروك المكانسه. كان هذه اهم حاجة بالنسبة للمكانسه. العام الجاي يطمحوا في شي حاجة اخرى. ما عرفتش دابا شنو الادارة عول دير، بحال شي لعابه عندكم راه غادي يكونوا مطلوبين. والماتش ديال الجديدة و RSB راه مأجل. المهم تحياتي هاد الساعة هادي.